مثلث برمودا، ذلك اللغز الذي أرعب العالم. على مفترق الطرق منذ البدايات الأولى للتاريخ البشري، وقف الإنسان متحيرا أمام كثير من الظواهر الكونية التي صادف وجوده حدوثها، منها ما استطاع عقله استيعابها وتسخيرها لصالح الإنسان، ومنها ما لا يزال غامضا إلى يومنا هذا، ليشهد بذلك العجز على عظمة الخالق المبدع لهذا الكون. ولعل أبرز تلك الظواهر هي ظاهرة كانت ولا زالت مثارا للفضول البشري، ولغزا لم يستطع الإنسان إلى يومنا هذا فك رموزه وتفسير غموضه، حتى أطلقت عليه مسميات مختلفة، فمن مثلث الموت إلى مثلث الرعب، مرورا بجزر الشيطان وعرش إبليس. إنه مثلث برمودا، ذلك اللغز الذي كان ولا يزال علامة استفهام كبيرة محفورة في ذاكرة العقل البشري. كان حادث اختفاء مجموعة من الطائرات الأمريكية الحربية التي كانت تحلق فوق منطقة على المحيط الأطلسي في أحد أيام سنة 1945 للميلاد هو نقطة البداية لمحاولة فهم السر الذي جعل مجموعة من الطائرات الحربية تختفي دون أن تترك أثرا. ولكن من هذه الحادثة كانت التسمية، حيث أطلقت تسمية برمودا للمرة الأولى عبر السطور في مقالة لفينسنت جادييز بمجلة المركب التجاري في عام 1964 للميلاد. أما البداية فهي قبلها ب5 قرون، حيث كان أول من اجتاز هذه المنطقة هو الرحالة المشهور كريستوفر كولومبوس في سنة 1492، ووثق مشاهدته لأشياء غريبة مثل رؤيته لكرة من النار تسقط في مياه المحيط، وكذلك اختلال البوصلة الخاصة بالسفينة بشكل غريب ومفاجئ. والآن بعد 5 قرون من رحلات كولومبوس لا يزال السؤال: ما هو سر هذا المثلث؟ الموقع: منطقة جغرافية على شكل مثلث متساوي الأضلاع نحو 1500 كيلومتر في كل ضلع، ومساحته حوالي 1,000,000 كيلومتر مربع. يقع في المحيط الأطلسي بين برمودا وبورتوريكو وفورث لودريديل بفلوريدا. أشهر الحوادث الغامضة التي حدثت في مثلث برمودا: في عام 1809 للميلاد أبحر هنري ريفنز بسفينته مع 7 من مرافقيه ولم يعودوا. سفينة القوة البحرية الأمريكية في سنة 1814 للميلاد. سفينة إليو إس إس سايكلوبس في يناير عام 1918 للميلاد. في أواخر نوفمبر وبداية ديسمبر من عام 1941 اختفت أخوات السفينة السايكلوبس، على الرغم من أن كل منهما قد سلكت طرقا مختلفة، وكأنما لاحقت اللعنة مجموعة السفن بالكامل، فأينما تذهب واحدة منها لا بد أن تلاقي المصير نفسه. في عام 1947 طال المصير نفسه طائرة الجيش الأمريكي C-45 على بعد 100 كيلومتر من برمودا. في 30 من يناير عام 1948 اختفت طائرة على متنها 31 شخصا أثناء رحلة عبرت فوق منطقة برمودا، ولم يجد أحد أثرا للضحايا أو للطائرة حتى اليوم. وفي نفس العام اختفت طائرة DC-3 وعلى متنها 32 شخصا. في 17 من يناير من عام 1948 وصف طيار أمريكي متدرب الجو بأنه جيد جدا، وذلك قبل اختفاء الطائرة بلحظات،
حينما كانت الطائرة على وشك تحويل الراديو من برج مراقبة برمودا إلى برج مراقبة جامايكا. طائرة فرايتر أمريكية في نفس العام، عام 1948. طائرة جلوب ماستر في نفس العام، عام 1948. في سنة 1952 للميلاد اختفت طائرة بريطانية. اختفاء طائرة أمريكية في عام 1954 للميلاد. في عام 1962 أقلعت ناقلة جوية عملاقة من قاعدة لانغلي الجوية بفرجينيا ولم تعد. اختفاء طائرتين من طراز كيسي 1350 في العام 1963 للميلاد. وفي العام 1963 للميلاد اختفت فرايتر أمريكية وهي مارين سولفر كوين مع طاقمها كلياً. كان آخر حوادث الاختفاء لطائرة شحن في العام 1967 للميلاد، ولم يصل أحد حتى الآن لتفسير مقنع لهذه الحوادث، كما ظل الضحايا مفقودين ولم يجد لهم أحد أثرا. ما زال هناك جدل قائم بخصوص ما يحدث في منطقة مثلث برمودا، هل هو ظاهرة ماورائية أم طبيعية، أم أن هناك أمرا غريبا ولا يمكن فهمه في ضوء العلوم الحالية. وساعد استمرار الغموض على جعل المجال خصبا للعديد من التفسيرات والتكهنات ما بين العلمية والدينية، بل الخرافية والأسطورية أيضا. يوافق 5 ديسمبر من كل عام اليوم العالمي لمثلث برمودا المعروف بمثلث الشيطان، والذي كثرت حوله القصص والأساطير بسبب حوادث الاختفاء الغامضة للطائرات والسفن عند المرور بها. ولكن ما سر هذا المثلث وماذا يخفي وراءه؟ نقطة الاختفاء. تقع نقطة الاختفاء في مثلث برمودا في منطقة تسمى ببحر سارجازو بشمالي غرب المحيط الأطلنطي، وتتميز مياهه بوجود نوع معين من حامول البحر يسمى سارجازام، حيث يطفو بكميات كبيرة على المياه على هيئة كتل كبيرة تعوق حركة القوارب والسفن. في بحر سارجوس شاهد الملاحون رعبا وأهوالا أثناء رحلاتهم، حتى إنهم أطلقوا عليه عدة مسميات، منها بحر الرعب ومقبرة الأطلنطي. فهو بحر ميت تماما يتسم بالهدوء وليست به أي حركة، وتنذر به التيارات الهوائية والرياح. وجدت رحلات البحث عددا كبيرا من السفن والقوارب والغواصات راقدة في أعماق هذا البحر، يرجع تاريخها إلى فترات زمنية مختلفة منذ بداية رحلات الإنسان عبر البحار. وإلى جانب ذلك هناك عدد كبير من السفن والقوارب التي اختفت دون أن تترك أي أثر. ويوجد أيضا في أعماق هذا البحر المئات من الهياكل العظمية لبحارة وركاب هذه السفن الغارقة. وافترض البعض أن هناك كائنات فضائية وراء اختطاف السفن والطائرات المختفية. كما تعتبر الأخطاء البشرية واحدة من أكثر التفسيرات المذكورة في التحقيقات الرسمية لفقدان أي طائرة أو سفينة. غاز الميثان. ومن أحد تفسيرات الاختفاء في مثلث برمودا وجود كميات كبيرة من هيدرات الميثان، وهو أحد أشكال الغاز الطبيعي بهذه المنطقة. وأثبتت التجارب أن فقاعات الميثان يمكنها إغراق سفينة كاملة من عملية خفض كثافة المياه، وأن انفجارات غاز الميثان الدورية والتي تسمى أحيانا بالبراكين الطينية تنتج كميات كبيرة من المياه الرغوية، والتي لا تقدر على حمل وتوفير الطفو للسفن،
مما يؤدي لغرقها بسرعة كبيرة بدون سابق إنذار. سحب سداسية. ورصد العلماء سحبا سداسية الأضلاع، قالوا إنها تسبب عواصف ورياحا بسرعة 273 كيلومترا في الساعة في منطقة مثلث برمودا. واعتقد العلماء بأن هذه السحب هي السبب وراء حوادث الاختفاء، حيث تشكل السحب قنابل هوائية وتخلق أمواجا يصل ارتفاعها إلى 13 مترا تستطيع قلب السفن رأسا على عقب، كما يمكنها تحطيم الطائرات. نظرية الزلزال. وفقا لنظرية الزلزال، فإن حدوث الهزات الأرضية في قاع المحيط تتولد عنه موجات عاتية وعنيفة ومفاجئة تجعل السفن تغطس وتتجه إلى القاع بشدة في لحظات قليلة. أما بالنسبة للطائرات، يتولد عن تلك الهزات والموجات في الأجواء مما يؤدي إلى اختلال في توازن الطائرة وعدم قدرة قائدها على السيطرة عليها. نظرية الشيطان. تقول بعض النظريات الأخرى أن منطقة مثلث برمودا بها قوة جذب مغناطيسية غريبة، وهناك نظرية الشيطان التي تفترض وجود عرش الشيطان بهذه المنطقة، وهناك نظريات أخرى تفترض وجود المسيح الدجال، بينما تفترض الأخيرة رجوح هذا لتقابل المثلث من الطرف الآخر لمكة المكرمة. الحبار العملاق. وبحسب صحيفة الجارديان، فإن الحبار الذي يصل حجمه إلى 9 أمتار يمكن أن يلتهم السفن مع الطاقم الذين هم على مقربة من مثلث برمودا. وتم طرح الفرضية لأول مرة عن وجود الحبار الضخم من قبل علماء الإحياء البحرية من اليابان تسوني ميكو بودر وكيويتشي موري في عام 2005، حيث تمكنوا من تصوير حيوان البطلينوس الضخم الذي هاجم بقوة خط الطعوم. وحدد الباحثون من المتحف الوطني للعلوم في اليابان المخلوق على أنه نوع نادر يلتقط الطعم بقوة وعنف شديد. ووفقا لباحث يدرس جزر برمودا روب سيمون، يؤكد اكتشاف وجود شيء غير معروف يعيش في هذه المياه. وقال سيمون: أسطورة الحبار العملاق ليست خيالا، هذه الرخويات موجودة حقا، ويصل طول بعضها إلى 150 قدم. وأشار سيمون إلى أن الباحثين لا يعرفون حتى الآن ما الذي يوجد في أعماق المحيط. ووفقا له، فإن وحشا ضخما يشكل خطرا على البشر ربما يعيش هناك. وكان علماء بريطانيون أعلنوا العام الماضي أنهم تمكنوا من كشف سر مثلث برمودا، وهو أن هذه المنطقة خطيرة فقط لأنه في كثير من الأحيان أكثر من أي مكان آخر يمكن أن تلتقي عدة عواصف في وقت واحد وتحدث ما يسمى بالموجات المتجولة الوحيدة.